عسلامتكم، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا في صحة وخير وعافية، ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال، ان شاء الله تكون صحتكم على العال. كيف ما تعرفوا غبت عليكم توا عندي مدة، الا غالب عندي شوية ظروف قاعدة نتعدى بها. ان شاء الله يا ربي ربي يفرج، وان شاء الله بالحق مستحق دعواتكم من الناس الكل. ادعيوا ان شاء الله يا ربي تمر المرحلة هذية والفترة هذية على خير ونتعداوها وكهو. الحاسيلو ما نحبش نجيكم هكا بحالة هكايا نفسية خايبة، نحب نطلع عليكم ديما بفيديو مزيان تحفون كيفكم وفيديو يشجعكم. اليوم ما عنديش recette، ما عنديش وصفة. كيف ما تعرفوا الناس الكل قناتي قناة كوجينة، قناة وصفات. الله غالب مانيش ليا المدة هذيا وما نجمش بالحق نعمل حتى recette وما عندي حتى كيف. قلت علاش لا نطلع عليكم فيديو هكا حلو يفرهدكم شوية. كيف ما تشوفوا مشيت لل marché، خديت quantité باهي متاع فلفل وطماطم. كيف ما تعرفوا توا خاطر وقت الصيف، فلفل وطماطم موجودين بكثرة. ايا قلت علاش ليه نحضر شوية فلفل وطماطم هكاكا نعمل بهم شوية سلطة، مش راه باش نخليها معناها مده طويلة. اما كيف ما تعرفوا توا الطقس سخن، ماذا بينا اكل ماكله السخونه هذيك الناس الكل تتهرب منها. حويجه هكايا شوية سلطة مشوية، عظم مسموطه، شوية سكالوب، فريت، حاجات هكايا خفيف، معناها ساندويتش، حاجة خفيفة وكهو. حطيت الحاسيل واكل كانون كيف ما تشوفوا هكاكا، ومعايا صغيراتي شويناهم وحضرناهم وعامله وعملتها في روحي. الحاسيل ما نحكي لكمش، شافوني نشوي هكاكا في السلطة، قالوا لي اي علاش ليه نمشيو للبحر غدوه ان شاء الله. برا قلت لهم ما نقولكمش ليه، وعمري ما نقول ليه، انا مستحيل كان نقول كلمة ليه. حاسيلو قمت الصباح بكري كيف ما تشوفوا، حكاية 6 متاع الصباح هكاكا، حضرت شوية فريت، حضرت شوية سكالوب اللي عندي في الدار، راهي حاجة ماهيش مبرمجه، جات على غفلة و déjà مستانسه انا، مشنا اول مرة معناها تجيها حاجة هكا على غفلة، خاطر بصراحة كل ما نبرمجوا حاجة ما تتمش، ما فهمتش علاش. اما راهي بالحق كي نعملوا حاجة هكا على غفلة نمشيو، وانا فيا طبيعة كي يقولوا لي هيا راني ما نقولش لا. كيف ما تشوفوا انا ما شاركتش معكم راني كل شيء باش ما نطولش عليكم الفيديو، وانا زاده بصراحة راني مزروبه، زربني الوقت، ما عنديش بصراحة وقت باش نقعد نحط هكايا تليفون ونقعد نوري فيكم بالحاجة بالحاجة. وكيف ما قلت لكم حاجة ماهيش programmée، جيت على غفلة، هذاك علاش حضرت اللي عندي بالموجود عندي في الدار، ما خرجتش ما شريتش حتى حاجة، اللي عندي حضرت به. هذيك سلطة بعد ما قشرتها ورحيتها بالطبيعة، عملت كويس تاي اخضر منعنع كيف ما تعرفوا بالطبيعة التاي ما غيبش علينا. حضرت كيف كيف قهوة عربي وطيبتها حطيتها في الترموس، عملت شوية قليه هكايا شوية لحم في الزيت، سكالوب كيف ما شفتوا، فريت، عظم مسموطه، قهاوي للصغيرات، حويجات. الحاسيلو ما عملتش حاجة معناها هكايا exceptionnelle ولا حاجة هكايا خاصة بالخرجه هذيا، معناها باللي موجود عندي في الدار حضرت بيه وقصدنا ربي ومشينا. حاسيلو كيف ما قلت لكم هذه اول تبحيره السنة نسميو عاملين retard، مستنسين معناها الوقيته ذي رانا بحرنا سيء. هذاك اللي كتب لها كل واحد وشنو اللي كتب له ميسالش. المهم مشينا وبحرنا، هذاك اللي بيه الفايدة. انا اعطيني البحر راني ما نقولش عليه لا، وكان نلقى راني ما نخرجش من الماء، ما نخرجش من البحر ومرة واحد زاده حتى كان يطردوني راني مرة واحش. اكيد عرفتوا البلاصة وين، اكيد برشا ناس عرفوها، وفما زاد راه ناس ما يعرفوهاش. احنا قصدنا ربي الغار الملح، هذا احسن بحر بالنسبة ليا، انا احسن بحر يعجبني. بالطبيعة انا ما نعرفش بحورات تونس الكل باش نقول احسن بحر، لكن بالنسبة ليا انا، بالنسبة للبحورات اللي مشيت لهم واللي معناها عمت فيهم، هذا يعجبني احسن بحر. نمشيو لغار الملح، نمشيو سيدي علي المكي، مشينا عمناو المثال كرينا في رفراف، كل مرة كيفاش معناها. اما نرتاح في غار الملح، يعجبني خير، بلاصة محلاها نظيفة تحفونه، بلاصة familiale بالحق، حتى كي تقعد مع عائلتك ما فماش ناس مش محترمه هكا، ناس كلها عائلات، ناس محترمين، تبدا متهني. صدقوني توصل تهبط تعوم وتبدا ماكش خايف على دبشك لا يتسرق، impossible معناها كان يدور حد بحوايجك ولا يهز لك واحد حاجة، مستحيل. حاجة تحفونه بالحق. اللي ما يعرفش غير الملح نقول له برا امشي عوم فيه وجرب وشوف. ماء الزيادة نتاعو راهو نظيف برشا، وعلى فكرة على حسب الماء نظيف والبحر وكل شيء. السنة راهو exceptionnel بالرسمي، معناها السنة اول مرة نشوف البحر فارغ بالدرجة هذيك، ما فماش ناس، ما فماش. مش كالعاده، البحر فارغ، ما فماش حركه، ما فماش عباد. ما احنا ماشيين déjà في الطريق، معناها بدينا ça y est داخلين في ال zone نتاع البحر. معناها انتبهت انا وراجلي، معناها فماش حركة بالحق. مستانسين كي نمشيو تبدا برشا كراهب ماشيين قدامنا، طريق مليان هكا. وكي وصلنا بالحق زاد كيف كيف، كعبتين وكعبه. ما فهمتش علاش، ما نعرفش. جات لبالي قلت معناها زعما الناس بالحق مصدقين حكاية القرش، على خاطر القرش ما مشاوش العباد للبحر. ما فماش منها هي déjà راهي حكاية القرش. معناها انا موضوع هذايا وفتحته ما كنتش معناها نتصور باش نحكي فيه، خاطر déjà كي نبدا هكايا نتصفح هكا في الفيسبوك ولا تيك توك ولا الانستغرام، كان الناس الكل تجيني برشا فيديوهات قرش في المهديه، قرش في المستير، قرش في ندرا شنو. ما نعرفش معناها للدرجة بالحق معناها العباد صدقت اللي فما قرش. ما فماش قرش، ما فما حتى شيء. عمنا وامورنا واضحه. شفتوهم déjà هذوكم اللي واقفين على الكياس الكل، هذوكم متاعك اللي يمشيو اللي يكريو ريزيرفيو في كوكو بيتش وكلا، هذوكم الاسامي الكل حاسيلو. هذوكم اول عام نشوفهم واقفين في الكياس هكاكا، ومعناها يعرضوا للعباد ويقولوا لهم يجيو ونفرحوا بيكم وندرا شنو. impossible. كانوا قبل معناها يريزرفيو قبل بمده وما بتلقاش معناها واقفين في الكياس غادي جمله. اول مرة نلاحظها هذه، كلهم واقفين على الكياس ومرحبا مرحبا بالناس. دخلنا لل parking كيف كيف، parking فارغ par rapport بالعوام اللي فاتوا، parking فارغ، ما فماش عباد بالحق. انا قوس وفتحت، وما مش معناها موضوعنا هو اليوم في الفيديو. اما راهو ما نعرفش، ممكن برشا ناس قولوا لي اذا كان فما ناس بالحق مصدقين حكاية القرش ولا شنو الحكايه، ولا مازالت العباد مش مبرمجه. خاطر معناها كي مشينا نهار سخون هذا، مشينا بنهار الخميس احنا، نهار سخون برشا. صحيح لقينا البحر هايج شوية راهو، اما مش كل معناها سخون، ماهوش بارد، معناها كي تعوم سخون على الاخر. الحاسيل وصلنا كيف ما تشوفوا، كرينا هذيك الخيمة هذيك. احنا ديما نكريو هذيك المغطيه على جناب، خاطر اول حاجة نحسوها مستوره، مش معناها مكشوفة هكا قدام الناس. وزيد حاجة اخرى، كيف نجيو مروحين نكملوا نغطيو هكا من قدام ونبدلوا فيها حوايجنا، على خاطر بطبيعتنا ما نروحوش بحوايجنا هكاك معناها مبلولين. donc نستغلوا الفرصة هذيك اللي هي هكاك مسكره ونبدلوا فيها الناس الكل حوايجنا. الحاسيلو انفرشت انا، فرشت ال nappe كيف ما تشوفوا، وجبتك الخيرات الكل حطيتهم على الطاوله، ومن بعد direct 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 باش نمشي نعمل غطسه، خاطر ما نجمش نوصل للبحر وما نعملش غطسه. direct direct نيزني نمشي الساعة نبل روحي، ندخل نفيق نتبحبح ومن بعديك نخرج. اش باش نقول لكم، حاسيلو تبحيره حلوه. شوفوا الماء منظفو، بحر قلت لكم تحفون برشا، نظيف برشا، العومه فيه تحفونه، تفرهيده. حبيت نقول لكم راهو مش لازم بالضرورة راهو واحد ما يخرج ويتفرهد الا ما يصرف برشا فلوس باش يتفرهد. راهو عمره ما كان التفرهيد ببرشا فلوس. نجم انت تجود بالموجود، يعني ما تصعبهاش. normal خرجك الصغيرات خليهم يتفرهدوا، اخرج انت زاده تفرهد، خاطر بالحق راهو ساعات ما نعرفش انا، ممكن برشا عباد كيفي، ساعات الواحد يحس روحه ça y est وقف stop، ما عادش ينجم يكمل. كل يوم كوجينه، كل يوم معون، كل يوم صابون، كل يوم غسيل، كل يوم ما نعرفش شنو. مثال واحد كي يخرج هكا يعدي نهار كامل هكا كله في اي بلاصه تصوروها انتم في بالكم، يتفرهد، يرجع في forme، يرجع فرحان. هكا صغيرات كيف كيف زاد، عام كامل قرايه، عام كامل اقرا، احفظ، اكتب، راجع، يزي خليه يخرجوا، خليه يتفرهدوا، خليه يلعبوا، خليه يشيخوا، واستغلوا الوقت، على خاطر بالحق راهو الصيف ضيف. كي قالوا الصيف ضيف راهو الصيف ضيف. استغلوا الفرصة وعوموا، اخرجوا، عوموا، فرهدوا، شيخوا، بحبحوا. ونتصور برشا ناس كيف يحبوا البحر. بالنسبة لي انا نحب البحر اكثر من ال piscine. ال piscine ماذا بيا ما نعومش فيه، ما نعرفش علاش، اما راني نحب البحر. حتى كي نمشيو للوتيل، بصراحة انا surtout انا وراجلي معناها نخليو ال piscine، نخرجوا نعوموا في البحر. الصغيرات بالطبيعة يشيخوا على ال piscine ويحبوه خير لهم من البحر، اما بالنسبة لي انا راني نموت على البحر. كيف ما تشوفوا عملت لهم كعيبه كيك، بالطبيعة هذيك ما تغيبش على الطاوله، مع كويس تاي منعنع كيف ما قلت لكم، كعيبات لوز وكالذبانات. الحاسيل وشيحوا لي ريقي ما نحكي لكمش. نتعارك انا وياهم، انا نضرب وهما يمشيوا ويرجعوا. حاسيلو حتى هما جاو يتبحبحوا زاده. ان شاء الله يا رب يكون الفيديو عجبكم، ان شاء الله نكون على الاقل تفرهدتوا شويه. شجعتكم باش تمشيو للبحر. اذا ما كنتوش programmés باش تمشيو للبحر، نقول لكم امشيو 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 تفرهدوا وردوا بالكم تفلتوا فرصة كيف هكا متاع بحر، يلزم تمشيو بالحق. ان شاء الله يا ربي الناس الكل نكونوا في صحة وخير. نوري فيكم في الكيك ان شاء الله قسمكم في الجنة، نمدكم ومن شاهيكم الحسيلو. وهنايا كيف ما تشوفوا راني juste هكا شوية افكار، حبيت الفيديو صدقوني يمشي على طبيعته، ما حبيت زيد نهار كامل نقعد شد التليفون في يدي وانا نصور ونقلق روحي ونقلق العائلة بالطبيعه. حبيت معناها الناس الكل تعيش على راحتها، عادي معناها نصرفوا عادي. صورت juste شوية شويه، كيف ما تعرفوا زاد ناس قاعدين، ما نجمش بصراحة نصور عائلات وناس محترمه وكل شيء باش نجي انا نبدا نصور فيهم من غير ما نشاور عباد وكل شيء، عيب، ما نجمش معناها انا اخلاقي ما تسمحليش اني باش نهبط عباد هكاكا. حبيت juste نوريكم هكا شوية افكار. ان شاء الله مرة اخرى، مازلنا تو نرجعوا مرات اخرين، تو نشارككم هكا افكار متاع حاجات تهزوهم معاكم للبحر. قلت لكم مرة هذه جتني على غفلة، مانيش programmée، معناها اللي عندي في الدار حضرت بيه وقصدنا ربي ومشينا وتفرهدنا وتبحبحنا وفرحوا الصغار ولعبوا وشيخوا. ان شاء الله المرة الجاية زاده كيف كيف تروح حماتي وحمويا، وعلاش لا نجيبوهم معانا، خاطر مستنسين في العادة راهم ديما معانا، مشنا مستنسين نمشيو وحدنا. وكهو الحاسيل، وحسيت روحي حكيت برشا برشا برشا. ان شاء الله نكون ما قلقتكمش ونكون خفيف الظل عليكم ويكون عجبكم الفيديو وتكونوا استمتعتوا فيه. وبالطبيعة اللي يدخل أول مرة للقناة ومازال ما اشتركش نقولوا اشترك وفعل الجرس، شجعوني شوية، خليني نرجع، خليني نتشجع، خليني نرجع في forme كيف ما قلت لكم، خاطر بالحق راهي période قاعدة نتعدى بها راهي صعيبة شوية وصعيبة برشا مش شوية. ان شاء الله ربي يفرج وكهو. لاني كيف ما تشوفوا هكا اللي حب صحن حطيت له صحن، اللي حب ساندويتش عملت له ساندويتش. كيف ما تشوفوا الصغيرات تفرهدوا لعبوا شيخوا. ان شاء الله تكون يا ربي فرهدة حلوة، وان شاء الله نعاودوا نرجعوا ان شاء الله بقدرة ربي. تو نزيد نصور نوريكم حاجات اخرين، نوريكم ممكن كان بدلنا البحر مشينا البحر اخر زاد كيف كيف، ولو اني راهو ما صعيب ياسر، خاطر بصراحة كيف ما قلت لكم انا يعجبني غار الملح برشا. هوني في العشوية كيف ما تشوفوا الحسيل، بالطبيعة القهوة ذيك ما تغيبش. كيف ما قلت لكم عملت قهوة عربي صبيتها في الترموس وترشفناها هذيك، حطيناها كيكا قهواتها كيكا ترشفناهم باكو بسكويت اللي موجود الحاسيلو. قعدنا حكينا ضحكنا فدلكنا عمنا تفرهدنا تبحبحنا، عدينا نهاير مزيان، ومن بعد بالطبيعة قصدنا ربي وروحنا. شفتوا البحر بالحق راهي بلاصة نظيفة، بلاصة محليها، بلاصة تحفونة برشا. حسيلو تو ما بقالي كان باش نقول لكم بسلامة وفي لمان الناس الكل. ان شاء الله نتلقاو في فيديو جديد في recette زادة تحفونة، نرجع لكم ان شاء الله بروسيتات تحفونين بقدرة ربي للصيف، حاجات بنين برشا. ونستنى كان لايكاتكم وكومنتارياتكم والتحفونين اللي كيفكم، وبالطبيعة اشتراكاتكم بالنسبة للناس اللي مش مشتركين والناس اللي سألوا عليا الكل. نقول لكم يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم، وبالحق راهي معرفتكم أعز حاجة في الدنيا. اللي فما عملت صحاب ويسألوا عليا ويتفكروني ويقولوا علاش غايبة وش بيها مش موجودة، ونقول لكم الله غالب، ظروف تتعدى ونرجع فيكم.